وانا نسولك واحد السؤال وجاوبنا بصراحه. مرحبا. الا تزوجتي بشي وحده فيها الشخير اش تقدر دير معها؟ وما عندك ما دير، تقدر تاخذ كاسك اخويا تخدم مزيكا وتزيد الصوت، هادشي اللي كندير انا حاليا. ولا بقيتي كتسمع الصوت ديال هذا الشخير؟ وما عندك ما دير استاذ خنق راسك، ما عندك ما دير، اش بغا تقول لها لا اش اخري الناس راه خلموش ياك خويا. واش غدير؟ ولكن شي تبغي راه غتصبر على الشخير، غتصبر على اي حاجه، واخا تصدقك ماشي مشكل، واخا تصدقك ماشي مشكل عاديه، فهمتي؟ وما غتنعش مرتاح. وانا ما غنعش مرتاح، ولكن شي وحده كتبغيها تقدر تخسر لها خاطرها تقول لها هادشي لا ما تشخريها، صافي الناس خلموش هذيك.